اللهم محمد صلى الله عليه وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إنك لا تؤمن